السلام عليكم حبايب، اللهم صل على محمد وآل محمد. تعالوا نفصل هاي الصدرية لطفلة عمرها 7 سنوات، الصف الثاني ابتدائي. أول شي أبدي آخذ القياسات. طول الصدر 33 سنتيم، أما حفرة الرقبة 6، النزال 2. الخلف يكون أعرض من الأمام ب3 سنتيم للسحاب. هنا الكتف آخذ 16 سنتيم وأنزل 2 سنتيم. هنا بديت أحدد الردم. نزال الردم 17 سنتيم. آخذ محيط الصدر 21 سنتيم. هنا أنا راح أطلع ب2 سنتيم ونص، وآخذ تدويرة هالشكل. هنا أنا أبدي آخذ محيط الخصر. محيط الخصر عندي هو 18 سنتيم، وأحدد. هنا أنا أرتفع ب2 سنتيم حتى لا تهدل الصدرية، وهسه راح أقص. الظهر أعرض من الأمام 3 سنتيم زيادة للسحاب. هسه هنا أبدي أحدد الزيادة مالت السحاب وأقرضها. وهنا أنا راح أدخل 3 سنتيم وأنزل إلى حفرة الردم، لأنها صدرية ما يصير ناخذ الكتف كامل. صدرية يصير كتفها أصغر من الدشداشة أو النفلوف. هنا أنا راح أحدد المنتصف. هنا أنا حددت المنتصف، وأبدي آخذ تعديلات الأمام. الردم راح أدخل بيها 1.5 سنتيم حتى ما ترجع الصدرية اللي. والكتف راح أدخل بيه سنتيم. أفتح القماش وأطلع من المنتصف اللي حددته 7 سنتيم، تقريبا تكون تحت منتصف الكتف، وأصعد ب12 سنتيم. هسه راح آخذ تدويرة من بداية حفرة الرقبة إلى الخط اللي أنا سويته وقص. مثل ما تشوفون بهالطريقة بديت أقص. هسه راح آخذ هاي القطعة أقص مثلها 3 قطع. مثل ما تشوفون حبايبي هنا بديت أقص 3 قطع، لأن أنا أريدها مبطنة. أما إذا ما تردونها مبطنة بكيفكم، أو تردون نوع ثاني تبطنون بيه غير قماش، هذا الشي راجع لكم. هنا أنا أحدد 7 سنتيم على كل القطع اللي سويتها. راح أبدأ أقص الحزام طول 70 سنتيم، وهو مطبوق العرض على 5 فوق أنا القماش أكرر، ومن النهاية أخليه العرض يكون 8 سنتيم. 5 5 بعد أوصل إلى 8 سنتيم. هنا أنا كملت قص الحزام بهالشكل. هاي طريقة الحزام. هسه النوب أجي على اليافة يكون طريقة قصها طولها 17 سنتيم. وهنا أنا أبدي آخذ 5. طبعا أخلي الأمام، شفت شلون خليته على لاصق. 5 5. هنا راح أشيل القماش وأبدي أخطط على اللاصق. 5 5 بهالشكل. وهنا بالأخير يكون طولها يا إما 9 أو 8 سنتيم، آخذها بخط نائل بهالشكل. هسه راح أبدي أدور. أنا أدخل من المنتصف أقل سنتيم حتى تكون اليافة مدورة تجيني شلون بالصورة، وأبدي أقص. شوفوا هنا حبايبي ظاهرة بس عدل شلون دخلت أقل من سنتيم. هنا أقص. راح أقص منها 2، واحدة يمنى وواحدة يسرى. شوفوا حبايبي هنا قصيت 2. هسه أجي أقص الياخة الأصغر تكون أقل من هاي، يعني طولها يكون 13 سنتيم بهالشكل. وهمين أدورها وتكون أطول من الجنح مال هاي الأولى اللي سويناها، تكون أطول منها ب3 سنتيم بهالشكل.
هسه أبدي هنا أدور وأقص حبايبي، وهم من النص أصعد وأدورها نفس الحالة وأقص. هم راح أقصهم قطعتين أيضا. وهنا أنا حبايبي كل القطع اللي قصيتهم راح أخليهم على لاصق وأكوي وأقص. خيطت الحزام، وهذا الثاني راح أخيطه. هسه بديت أركب الياخات، أسوي لها بطانة، أخيطها على البطانة وأقلب. هسه هنا أنا أقلبهم وأكويهم. هنا سويت الثانية نفس الحالة، وهمين أقلبها وأكويها. هنا أنا أركب الياخة الصغيرة فوق الياخة الكبيرة حبايبي، وأثبتهم بخياط. هنا أنا أجيب الثانية وأسويها نفس المسافة، أشوف المساويات بالمسافة، أترك تقريبا 6 سنتيم من الياخة الكبيرة. شوفوا هنا أحددها نفس المسافة، أتركها اللي تركتها بالياخة الأولى أتركها بالياخة الثانية، وهمين أثبت. شوفوا هنا الياخات شلون صارن عندي. أشيل الزايد مال القماش. هسه أجي أثبت الياخة على الصدر، أثبت على الجهة اليمنى وعلى الجهة اليسرى. هسه أجي نوب هنا هم أثبت، أحدد هنا القماش حتى لا أغلط عندي، وهنا همين أثبت. أثبت. هسه شوفوا شلون صارت حبايبي هالشكل. هسه أجي أبطل. شوفوا شلون بديت أبطل هنا، وهنا أنا أقرب قرضات حتى تعطيني الدوران بصورة حلوة. شوفوا هنا قلوت، وأروح أكوي حتى يثبت. أخرج هاي التقويسات. هنا سويت الثانية نفس الحالة، وهمين أقلبها وأكويها. هسه هنا ثبتت 7 سنتيم اللي تركتها، وأطلع بعد 3 سنتيم وأثبت. شوفوا هنا أنا شقد تركت مسافة، وهذا الشكل صار عندي القياس اللي أنا أريده. هسه ثبتها هم هنا حتى ما تفتح عندي بالخياط ويصير القياس يجي مو مضبوط.
هسه هنا أنا أبدي أسد البطانة على البطانة الردن حتى تطلع عندي دفن الأمام فقط. هنا أنا شغلي كله بالأمام، أسدن الردن. شوفوا شلون سديتها وأقرب حتى أقلب. أرجع أقولكم الأمام فقط مثل ما جاي تشوفون. نفس الحالة الجهة الثانية. هسه أكوي. هسه أثبت السحاب جهة الخلف شغلي. أثبت السحاب. شلون ثبته. هنا هاي هنا أخذت زيادة للسحاب خليها وأثبت. شوفوا السحاب شلون صار عندي. هسه أجي أثبت الجهة الثانية. هسه هنا بديت أثبت الجهة الثانية. شوفوا هذا شكله النهائي. وبعد عندي في شغل. هسه أبدي أركب البطانة النوب وأخيط. بس راح شنو بس أسوي حفرة الرقبة والنوب شنو والنوب أبدل الباية. أركب باية سحاب. هنا أقص زيادات وأقرب حتى لا تصير عندي شكلها مو حلو. وهاي هنا سويت الجهة الثانية بديت أخيط بيها. وهنا حبايبي هذا شكله بعد ما خليت السحاب كملت خياط السحاب. شوفوا حبايبي هذا شكله. هسه راح أرجع عليه أخيط باية السحاب. هاي الباية اللي خاصة بالسحاب حتى يكون عندي السحاب مخفي مثل الجاهز. شوفوا هنا أبدي بالصفحة الثانية أخيط. وهنا شوفوا السحاب عندي صار مثل الجاهز. هسه أبدي أخلي كتف الأمام على كتف الظهر وأخيط فتحة الردل للخلف. وهنا أشيل الزوايد وأقلب. شوفوا هنا هسه التنورة آخذ 5 سنتيم 5 سنتيم وأسوي البنسات. شوفوا كل 5 سنتيم وأبدي أحدد البنسات. طبعا أبدي من المنتصف. أبدي من المنتصف أحدد البنسات. شوفوا شلون سويت البنسات أو الكسرات. أخلي وحدة بنسة من النص واثنين من هاي الجهة واثنين من هاي الجهة، اثنين يمنى واثنين يسرى قصدي. هنا بديت أثبت الكسرات بخياط حتى تثبت عندي. بعدها أقص الزايد من القماش. أخلي 5 سنتيم أو 3 سنتيم للخياط وأقص الزايد.
هنا اخذها بتدويرة، طبعا حتى من تحت خيطتهن. هنا هسه ابدي اثبت على البدن، اثبت التنورة ويا البدن. وهذا الشكل النهائي. هنا اربط الحزام. طبعا الحزام اخلي 3 سنتيم واربط، اصعد 3 سنتيم واثبت الحزام، بعدها اثبت بخياط. هنا بديت اقفل الجوانب بعد ما اوبرت. وهذا الشكل النهائي حبايبي، لا تنسونا باللايك والاشتراك.